الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه هو أرحم الراحمين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين. فادعوه فإن ربكم مجيب الداعين واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني يستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولوالدي ولأساتذتي ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي رضي الله تعالى عنهم وعن الستة الباقين من العشرة المباشرة، وعن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم وأهل بيته أمهات المؤمنين، وعن بناته صلى الله عليه وسلم السيدات الطيبات الطاهرات زينب ورقية وفاطمة وأم كلثوم، وعن سائر أصحابه وعن من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي لا تتخذوا من بعدي غرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. सफ़े दुरुस्त फरमा लें, मिल मिल के खड़े हो जाएं, मोबाइल फ़ोन अपने बंद रखें। الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله لا إله إلا هو سنة ولا نوله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور. مریضوں کے لیے دعا فرمائے اللہ صحت کامل عاجل نصیب فرمائے. پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے. قرض داروں کو قرض چکانے کی توفیق عطا فرمائے. بے اولاد کو نیک اولاد اللہ نیک صالح اولاد عطا فرمائے. اپنے ملک کے لیے بھی دعا فرمائے. اس ملک کے باشندگان کے لیے دعا فرمائے. اللہ اس ملک کی حفاظت فرمائے. اس ملک کے رہنے والوں کی حفاظت فرمائے. ایک ایک مسلمان کی عزت آبرو جان مال کی حفاظت فرمائے. مسلمان جہاں بھی پریشان حال ہیں ان کے لیے دعا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کی دستگیری فرمائے مدد فرمائے. شام چیچنیا کشمیر فلسطین افغانستان جہاں جہاں بھی مسلمان ہیں اللہ ان کی دستگیری فرمائے. اللہ ان کی مدد فرمائے. یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث. یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث. حرمین شریفین کے لیے خصوصی دعا فرمائے. اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرمائے. تمام دینی اداروں کی حفاظت فرمائے. دینی شعبے جتنے بھی کام کر رہے ہیں جہاں دینی تحریکیں دینی ادارے اللہ سب کی دستگیری فرمائے سب کی مدد فرمائے. یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث. یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث. اللهم اجعل خواتیم اعمالنا بالایمان. سبحان ربک رب العزة عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.